السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في أقصى جنوب المغرب وسط رمال الصحراء كيتبنى واحد الميناء غيبدل مستقبل القارة. ميناء الداخل الأطلسي، مشروع ضخم كيشهد عليه العالم كامل. غادي يربط المغرب بدول الساحل اللي عمرها ما حلمات توصل للمحيط الأطلسي. المغرب ماشي غير كيبني ميناء، هذه رؤية استراتيجية جديدة لإفريقيا، رؤية ديال التنمية، التكامل والتعاون جنوب جنوب. الميناء غادي يكون من أكبر الموانئ في إفريقيا بتكلفة كتقارب 10 المليار درهم. غادي يخلق آلاف فرص الشغل في الأقاليم الجنوبية، وغادي يحرك قطاعات ديال الفلاحة، الصيد البحري والصناعات التحويلية. الموقع ديالو استراتيجي بزاف لأنه غادي يربط إفريقيا الغربية بأوروبا وأمريكا مباشرة، وغيخلي الداخلة مركز تجاري عالمي بحال الميناء ديال طنجة المتوسط. الملك محمد السادس موقفش عند الميناء فقط، بل طلق مبادرة تمكين دول الساحل من الوصول للمحيط الأطلسي. هذه الفكرة عندها عمق سياسي واقتصادي كبير، لأنها غادي تعطي متنفس جديد لدول بلا بحر، وتخليها تربط الاقتصاد ديالها بالتجارة الدولية عبر المغرب. يعني المغرب غيولي جسر حقيقي بين الساحل والأطلسي. من بين التأثيرات الإقليمية والجيوسياسية، منين غيخدم الميناء في 2028 الداخلة غادي تولي مركز تجاري ضخم، غادي ينافس موانئ دكار ونواكشوط، وغادي تكون نقطة انطلاق البضائع اللي جاية من الساحل نحو أوروبا. هادشي كيعني أن المغرب غيولي عنده نفوذ اقتصادي جديد في القارة، ومعه دول الساحل غيدخلوا مرحلة جديدة من التنمية والاستقرار. الميناء ماشي غير مشروع في البحر، وإنما هذا مشروع تاريخي. من الداخلة المغرب كيرسم مستقبل جديد لإفريقيا، مستقبل فيه التعاون بدل الصراع والتنمية بدل الفقر. وهذه هي الرؤية المغربية اللي كتحول الأحلام لحقائق. شكرا لكم على المشاهدة، في انتظار مواضيع أخرى. ما تنسوش تدعموا المحتوى بلايك واشتراك في القناة.